مساء الخير حبايبي. طبعا كلنا عارفين ان اجهزة الصب انتشرت دلوقتي انتشار كبير جدا. مفيش بيت الا لما بيبقى فيه جهاز صب. ممكن ناخد الدخل بتاعه، ممكن من فلاشة، ممكن من جهاز كمبيوتر مثلا، ويبدأ يكبر لي الصوت ويعمل لي خرج على سماعتين، على ثلاثة، على أربعة، على عدد من السماعات بصوت عالي ونقي جدا. ازاي نتعرف على تكوين أجهزة الصب؟ ازاي نقدر نعمل له صيانة وتصليح؟ وهقدم لكم في الفيديو بتاع الليلة طريقة اكتشاف الأعطال، وهناخدها خطوة بخطوة. يعني هنمسك موضوع اكتشاف العطل خطوة بخطوة بالقياس، ونقدر نتعرف على أي عنصر موجود في الصب ده. طبعا لو الجهاز مش شغال أو شغال وفيه عيب من العيوب، نبدأ نتعرف على كل الحاجات ديت مع بعض. ده ظهر الجهاز بتاع الصب، فيه الجاكيت بتاعت الدخل والجاكيت بتاعت الخرج الصوتي. طبعا في عندي هنا مفتاح فتح وقفل اون واوف بتاع الباور. نبص من الداخل بنلاقي هي كارتة وحيدة. الكارتة ديت مفيش غيرها في الجهاز، وراكب فيها ضفيرة. الضفيرة ديت اخلعها، وبرضو هشرحها لكم. نخلعها من السوكت بتاعها اهي، خلعتها. اصبح دلوقتي الصندوق ده بقى لوحده خلاص. بس قبل ما نسيب الصندوق اللي هو اللي فيه السماعة اهو، ممكن نشوفها السماعة من الداخل اهيت. ادي سماعة الجهاز بتاعة الصب، سماعة واحدة مفيش غيرها. وفي الوش بتاع الجهاز طبعا بنلاقي زرار الفوليوم والدخل بتاع الفلاشة. في هنا كارتة ميموري، وفي الشاشة هنا هوت رقمية اللي بيظهر فيها الحاجة، المهام بتاعت الجهاز او الشيء اللي انا بعمله، سواء الدخل يبقى من فلاشة او الدخل من جهاز كمبيوتر او من اي مصدر صوتي. والسماعه زي ما قلت لحضراتكم اهيت، وقد الضفير. هنا بس في ملحوظه بقى، علشان احنا اتفقنا هنشرح خطوه خطوه. هنا في ملحوظه مهمه جدا في الضفيره اللي جايه من الصندوق وراكبه في الكارته او في الدايره الالكترونيه. نبص في الضفيره ديت ونخلي بالنا، نركز كويس قوي. نقربها لكم كده شويه. الضفيره اهيت. الضفيره هنا فيها سلكين لونهم ابيض، اللي هم اللي على الشمال دول طبعا واضح انهم بدل ما هم سلكين جنب بعض كده على طول تعرف انهم اسلاك تغذية، يعني فيهم جهد معين رايح للوحة الامامية بتاعة الجهاز. بنلاحظ هنا بقى في ضفيرة شيلد، سلك شيلد اهو. السلك الشيلد ده هو عبارة عن سلك في طرفين، طرف احمر وطرف ابيض، والطرف اللي في النص الاسود اللي هو الارضي او الارز. طيب الكابل الشيلد ده بتاع ايه؟ اللي جايب من مقدمة الجهاز. المقدمة بتاعت الجهاز او الوش بتاع الجهاز فيه مفتاح فوليوم، ومفتاح الفوليوم ده بيبقى داخل له صوت وخارج منه صوت. يعني انا مدخل له الصوت بتاع الجهاز وباخد منه كمية الصوت اللي انا محتاجها لما اعلي واوطي الجهاز. بدم فيها كلمة صوت داخل وصوت خارج، يبقى لازم يكون سلك شيلد، علشان الاشارة الصوتية اللي ماشية في الكابل هنا ما يبقاش فيها تداخل لو السلك ده مش شيلد. لو ده سلك عادي يبقى فيه هنا تداخل من اي اشارات خارجية تأثر على الصوت، تلاقي ساعتها الصوت في خروشة، في زنة، في عيوب كتيرة جدا. يبقى اذا لازم الصوت بتاع الراديو يمشي في سلك شيلد. هنلاقي هنا سلك احمر وسلك ابيض، يبقى واحد اللي مودي الصوت للفوليوم وليكن الابيض مثلا، وراجع تاني في السلك الاحمر نفس الصوت، بس بعد ما اخترت الكمية اللي انا عايزها، سواء الصوت عالي او يبقى الصوت واطي.
ادي اول حاجة بالنسبة للضفيرة، اللي هو من غير ما شفنا خريطة ولا شفنا اي حاجة او سيركت او اي حاجة، احنا تعرفنا على الضفيرة اللي جاية من مقدمة الجهاز. اسلاك تغذية، واسلاك الصوت رايح للفوليوم وراجع من الفوليوم عن طريق السلك الشلت. طيب نسيب بقى الصندوق ده ونمسك الكارتة بتاعتنا الوحيدة اللي موجودة في الجهاز قدام حضراتكم. الكارتة دي مربوطة بمسمار، نفك المسمار ده علشان نبدأ نتعرف عليها اكتر. اهوت هو مسمار واحد في النص ماسك الكارتة في الغلاف اللي هو الخلفي ده. خلعنا الكارتة اهيت، هنلاقي جاي من الترانس الموحد ده اللي قصدي المحول ضفيرة تانية اهيت، هخلعها برضو ونبدأ نشرحها. بعد اذنكم نسيب الكارتة دي شوية ونبدأ نشرح المحول. نشوف المحول مكتوب عليه ايه ونبدأ نشوف ايه الحكاية. نقرب شوية ونبدأ نشرح. المحول زي ما حضراتكم شايفين مكتوب عليه الموديل بتاعه، يعني الموديل بتاعه رقم كذا، مش مشكلة. نشوف بقى تحت مكتوب انبوت AC 230 فولت 50 هرتز ريد احمر اهو ادي السلك الاحمر اهوت بتاع ال 230 او لغايه 230 فولت. ادي الطرفين الحمر اهوت اللي كتبهم على الترانس. خلاص طبعا هنا هنلاحظ جايين السلكين الحمر من الكابل اللي بره، كابل الكهرباء اللي جاي من الخارج. بس خلي بالكوا بقى ان الكابل اللي جاي من الخارج ده وجايب ال 220 قبل ما يروح للسلكين الحمر يعدي على المفتاح الفتح والقفل. يبقى السلكين الكابل اللي جاي من الكهرباء هيعدوا على الفيوز، دي علبة فيوز، وبعد كده يعدي على المفتاح، وبعد كده يدخلهم على الترانس. طيب نشوف بقية اللي مكتوب هنا على الترانس ايه. مكتوب بقى الاوت بوت AC 12 فولت في 2، يعني 12 0 12، يعني في 2 12، 1.5 امبير، بلو بلاك بلو، ازرق اسود ازرق اهم. نبص عليهم اهمت، ادي ال 12 فولت ازرق اسود ازرق 12 0 12. طيب نكمل بقية القراية. مكتوب تحت AC تيار متردد 8.5 فولت. هنا بقى هيبقى 2 من 10 امبير، يعني 200 ملي. يلو اصفر اهو. يبقى خلي بالك هنا بقى احنا ايه، فهمنا كل حاجة من غير خريطة ومن غير سيركت وحاجة. انا عندي هنا 5 اطراف خارجين من الترانس، واحد ازرق اسود ازرق 12 0 12 1.5 امبير، وعندي الاصفر 8.5 فولت 2 من 10 امبير، يعني 200 ملي. يبقى هنا عرفنا الفولت اللي على الاصفر والفولت اللي على الازرق. لو حضرتك شاكك ان الترانس هنا ما بيخرجش فولت، لازم تتأكد من عدة حاجات احنا ماسكينها خطوة خطوة زي ما اتفقنا. الترانس هنا مش بيخرج جهد. طب انا عرفت منين مش مخرج جهد؟ لو انا جبت جهاز الافوميتر على الاي سي وقست هنا على الطرفين الصفر بتوع 8.5 فولت، وقست على الاطراف الزرقاء بتاعت 12 فولت وما لقيتش، طيب ابدا اعمل ايه بقى؟ الاجراء اللي هعمله لو هنا مفيش فولت، ابدا اشوف الفيوز في العلبه ديت، علبه الفيوز اهيت. ابدا اشوف المفتاح يكون معلق الاون والاوف. ومن الاحتمال كمان ان نفس الكابل اللي جايب من الفيشه من الخارج يكون فيه قطع. يبقى عن طريق جهاز الافوميتر، وده انا شرحته في فيديوهات كتير، ابدا اقيس الكابل اللي جاي من بره، اشوفه موصل عن طريق قياسه بالاوم او على الجرس بتاع الافوميتر. ابدا اكشف على الفيوز بتاع علبه الفيوز اللي موجود هنا، اشوفه سليم ولا فيه مشكله. ومكتوب عليه على فكره اهوت القيمه بتاعته علشان برضو يبقى كل شيء واضح. نبص كده على القيمه بتاعت الفيوز اهو، فيوز 500 ملي
امبير، يعني نص امبير. 500 ملي نص امبير. يبقى لازم لو انا اكتشفت انه هو ضارب محروق لازم اجيب بنفس القيمة. في سؤال هنا بقى، ايه اللي حرقه؟ ممكن يكون عامل خارجي، يعني الفولت جه زيادة في الفيشة في البريزة بتاعتي اللي في الحيطة، جهد زيادة لأي سبب ما، فممكن الفيوز يضرب. وممكن يكون في قفلة داخلية في الكارتة تخلي الفيوز يضرب، ودي هتكلم عنها. يبقى الفيوز نص امبير 500 ملي. وعندي المفتاح برضو ممكن بالافوميتر عن طريق الجرس او عن طريق الاوم اقيسه اشوفه سليم ولا في حاجة. اكتشفت هنا ان الفولتات هنا هو في الضفيرة سليمة. عندي هنا 12 فولت موجودين صح، وعندي هنا 8.5 فولت على السلك الاصفر موجودين. يبقى اذا انا اطمنت جدا على المحول بتاعي وان ما فيهوش اي مشكلة. يبقى انت بقى تاخد جنب كده، كتر خيرك، عرفنا عنه كل حاجة. بس فاضل حاجة صغيرة برضو كان نفسي اقولها، ان لو حصل، انا بقول لو حصل ولقيت الترانس ده محروق وقسته فعلا بجهاز الافو ولقيته محروق. وخلي بالك ان اللي هيتحرق في الترانس ده لو اتحرق يعني الملف الابتدائي اللي هم الطرفين الحمر دول، لكن الاطراف الزرقاء والصفراء عمرها ما تتحرق، ده طرف خارج، ده طرف خارج مش هيتحرق. اللي هيتحرق هما الاتنين الحمر لأي سبب، الجهد زاد، حصل سخن أكتر من لازم، أي حاجة اتحرق. يبقى خلي بالك يوم ما هيجرى له أي حاجة لازم أجيب محول بنفس المواصفات. نفس المواصفات. هقول لكم على سر برضو من الاسرار، بدل ما احنا بنتكلم عن الصيانة خطوة بخطوة، هقول لكم على سر انا شخصيا بعمل الموضوع ده. اللي هو ايه؟ لو انا اكتشفت ان الترانس ده او المحول ده محروق ومش موجود في السوق، تعرفوا انا بعمل ايه؟ انا شخصيا بعمل ايه؟ بجيب ترانسين، ترانس 12 012 وده متوفر في السوق جدا، وثبته هنا هوت على اللوحة، يعني في جنب شوية كده، انا عندي هنا لسه في مكان واسع. واجيب ترانس تاني 9 فولت، ترانسين، واحد 12 واحد 9. هو التسعة ممكن يقوم بمقام التمانية ونص؟ طبعا. يبقى انا كده عملت ترانسين. طيب بعمل ايه الخطوة اللي بعد كده؟ خلي بالكم انا بقول لكم على اسرار المهنة، خلي بالكم بقى وركزوا معايا. طيب بعمل ايه؟ خلاص الترانس ده محروق، خلاص رمينا طوبته تمام. ببدأ اقص الضفيرة ديت بقصافة كده، وابدأ اقص الضفيرة من عند الترانس هنا من الخارج بتاع الترانس. ما خلاص هو محروق واتأكدت انه محروق. بقص الضفيرة وبمسك الضفيرة ديت على اساس ان انا هستخدمها مرة تانية، لانها بتركب في اللوحة الالكترونية اللي موجودة، يبقى انا مش هقدر استغنى عنها. طيب انا حطيت ترانسين في حالة لو انا ده مش موجود. على فكرة هقول لكم على سر بقى، يعني هو صعب ان الاقي ترانس زي ده يكون فيه 12 ويكون فيه 8 ونص، الا اذا لقيته في جهاز قديم بنفس المواصفات. لكن ما لقيتوش في جهاز قديم، بجيب ترانس 1.5 امبير 12 012، وبجيب ترانس تاني صغير هنا يكون مثلا نص امبير ولا حاجة يكون 0.9، واحطه واثبته في اللوحه، لان اللوحه هنا فيها مكان فاضي اهوت اثبت ترانسين. وانا بعمل كده ابدا اخد الضفيره دي بعد ما قصيتها، اوصل الازرق اسود ازرق، اوصل الثلاثه دول للترانس ال 12 اللي هركبه على الشمال هنا. الترانس الجديد اللي انا جبته 12 012 هوصل له ازرق اسود ازرق. طبعا هوصله بطريقة كويسة علشان خاطر يبقى شكله حلو ويبقى متوصل كويس. وهمسك الاتنين الصفر اللي هم بعد ما قصيتهم طبعا من هنا، هاجي للترانس اللي على اليمين التاني اللي انا هثبته في المنطقة ديت ويبقى 0.9، واثبت فيه الطرفين الصفر. يبقى انا عندي في الضفيرة هنا خرج لي 12 012 و 0.9 زي 8 ونص بالظبط، مفيش مشكلة. يبقى انا حليت مشكلة الترانس. اتفقنا؟ نيجي للوحة اللي هي الوحيدة اللي موجودة في الصب، اللوحة الام الكبيرة مفيش غيرها طبعا. قدام حضراتكم بنلاقي هنا
دي الفيشة، اقربها لكم شوية تشوفوها. دي الفيشة اللي بندخل فيها السوكت بتاع الترانس، الازرق اسود ازرق واتنين واصفر اصفر اهي. وهنا في فيشة تانية هنلاقيها هنا اهوت موجودة، ندور عليها اهي. الفيشة التانية ديت اللي هي جاية من الوش الامامي بتاع الصب اللي انا شرحته لكم من شوية، اللي هم فيهم سلك شيلد اللي انا شرحته لسه من شوية اهم. يبقى ادي واحدة وادي التانية بتاعت الكهرباء. طيب نبص هنا هنلاقي في 4 سيليكونات موجودين للتوحيد، وجنبهم في مكثف تنعيم. وعندي هنا برضو في سيليكونات او موحدات تانية علشان توحد لي الجزء التاني من الترانس. وفي عندي هنا طبعا واضح مكثفين حجمهم اكبر شوية علشان ال 12 فولت. يبقى المكثف ده هيبقى لل 8.5 والمكثفين دول لل 12 فولت. طيب اقول لكم بقى بعض اسرار الموضوع علشان ما نقعدش اقول كلام كتير جدا، لا انا عايز اقول لكم كلام للاستفادة ومن الخبرة بتاعتي. من الخبرة اقدر اقول لكم الاستفادة اللي موجودة يعني، او نقدر نقول عليه الخلاصة بتاعة الصيانة. دلوقتي انا داخل لي على السوكت بتاع الكهرباء ال 12 وال 8.5 تمام. طيب نبص من ورا كده، الاطراف الخمسة اهمت، اصفر اصفر وازرق اسود ازرق. يبقى التلاتة اللي على الشمال دول لل 12 0 12 0 12، والاتنين اللي على اليمين 0 و8.5 فولت اللي هما السلكين الاصفر والاصفر. طيب ممكن حضرتك توصل الفيشة بتاعة الترانس مكانها هنا وتجيب افوميتر على وضع الاي سي، التيار المتردد، لان انا لسه ما عملتش عملية التوحيد. انا بقول لك اهوت الصيانة خطوة بخطوة، حضرتك ركز معايا. هنبدأ نمسك اللوحة هنا ونبدأ نجيب الافوميتر على وضع التيار المتردد الاي سي، وابدأ اقيس على الطرفين الاولانيين دول ال 8.5 فولت الاصفر والاصفر، وابدأ احط الافوميتر على الطرف اللي في النص اللي هو الزيرو، واقيس هنا 12، وعلى الزيرو واقيس هنا 12. يبقى احط طرف الافوميتر، وخلي بالك الافوميتر بقى هنا ما فيهوش طرف موجب وطرف سالب، ده تيار متردد، يعني اي اطراف وصلها بتاعت الافوميتر. يبقى احط طرف في النص هنا اللي هو يمثل الزيرو، واحطه على الشمال يقيس لي 12، واحطه على اليمين يقيس لي 12. يبقى هنا ال 12 اللي هو الازرق زيرو اسود ازرق، وابدا اقيس ال 8.5 هنا برضو على الطرفين اللي هو الاصفر والاصفر. لو انا لقيت الفولت موجود يبقى خير وبركه، كده انا ماشي بخطاوي كويسه جدا ومفيش عندي اي مشكله. طيب واحد هيقول لي بقى هنا، خلي بالكم بقى هقول لكم على سر بقى جميل جدا هيعجبك دلوقتي. واحد هيقول لي طيب انا يا مدحت دلوقتي بقى ابدا اشوف السيليكونات ديت اقيسها واشوفها سليمه ولا فيها مشكلة؟ هقول لك لا ما تقيس حاجة. ليه ما قيس حاجة؟ ما انا هقول لك على السر بقى، خلي بالك من السر اللي انا هقوله. انا مش هتعبك وتقيس ال4 سيليكونات هنا وتشوف ايه الحكاية، لا انا هقول لك على حاجة احسن من كده. انا هجيب الافوميتر في وضع الاوم، وابدأ على المكثف بتاع التنعيم ال 8.5 فولت ده، اتضير من ورا كده. فين هو المكثف؟ اهوت اللي هما الطرفين دول الاتنين دول اهو. بنبص كده اهو المكثف اهوت، قيمته كام المكثف؟ 1000 مايكرو فاراد 16 فولت. طيب اهو الطرفين، ادي طرف وادي طرف. تعرفوا بقى السر اللي هقوله لكم ايه؟ هقول لك انا على السر اللي انا هقوله دلوقتي، بيغني عن قياس السيليكونات، وفي نفس الوقت بيشوف لك فيه قفله في الجهاز ولا الجهاز سليم وما فيهوش حاجه. انا بجيب الافوميتر واظبطه على الاوم العالي، الاوم العالي، وابدا اوصل على الطرفين هنا بتوع المكثف. هتلاقي ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي المؤشر بتاع الافوميتر يتحرك لغاية ما يوصل لآخر التدريج خالص.
يتحرك. طبعا هو بيقرا من الشمال، هيبدأ المؤشر يتحرك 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 لغاية ما يوصل جهة اليمين، ويبدأ يرجع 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 تاني للوضع الأصلي. يعني شحن وفرغ. أنا موصل كده بمكثف التنعيم، شحن وفرغ. لو أنا عملت التست ده ولقيت المؤشر بيشحن وبيفرغ، يبقى المكثف ده سليم والسيليكونات الأربعة سليمة. متهيألي كده الرسالة وصلت. يبقى المكثف سليم بدليل انه شحن وفرغ، يعني ما فيش شورت سيركت، ما فيش قفله، والسيليكونات هنا نظيفه ما فيهاش قفله وما فيهاش اي مشكله. ده تيست انا بعمله شخصيا، مش بقعد اقيس بقى حاجه حاجه، لا، انا بوصل لمكثف التنعيم مباشره الافوميتر على وضع الأوم، بس الأوم العالي. لو عايزين نعمل الموضوع ده عملي دلوقتي وممكن نعمله اهو. بعد اذنكم جاب لكم الافوميتر، ادي جهاز الافوميتر. هظبطه على ايه بقى؟ خلي بالك، هظبطه على الأوم العالي. يعني ايه الأوم العالي؟ نكبر كده ونشوف. في 1، في 10، في 100، في 1 كيلو. ده الأوم العالي. في بعديه 10 كيلو، لا خليه على 1 كيلو كفاية. يبقى هنا الأوم في 1، في 10، في 100، في 1 كيلو. هظبطه على 1 كيلو. تمام. أصبح دلوقتي الأفوميتر مظبوط على الأوم العالي. طيب أنا بعد إذنكم خلوا الأفوميتر قدامكم وأنا هلمس للمكثف. الطرفين همت بتوع الافوميتر، اي اطراف بقى، لان هنا تيار اي سي. وهاجي هنا على المكثف. طبعا انا مش موصل كهرباء ولا حاجه، اهو انا هوصل للاطراف بتاعه المكثف بعد اذنكم. ايوه، اللي هو بتاع التنعيم اهو. بصوا عمل ايه، المس كويس، بيشحن ويفرغ. ممكن نقلبهم الاطراف اهو، شحن لغايه الاخر خالص، يعني خبط في الاخر خالص. ممكن نخفض شوية كده علشان خاطر يقرا لي كويس اهو. بص كده، الله، اهو شحن. معلش انا ايدي بتتهز، معلش بقى يعني سامحوني بقى. اهو بيشحن اهو بيفرغ. نقلب الاطراف بتاعت الافو، شحن اهو للاخر اهو، وبيرجع يرجع يرجع. الله، يبقى كده ايه بقى؟ كده معناها حاجة واحدة، ان دايرة التوحيد اللي هم السيليكونات او الموحدات والمكثف بتاع التنعيم سلام، ما فيهمش حاجة. هنعمل نفس التست على المكثفين التانيين اللي هم بتوع ال 12 فولت، ده ال 8.5 فولت، هنا ال 12. هنعمل نفس التست اهوت. ادي نشوف الاطراف بتاعتهم. المكثف ادي 2 اهم، ادي المكثف الاولاني، الطرفين دول انا اقرب لكم شويه. ادي طرف وادي طرف، والمكثف التاني تحته اهو، ادي طرف وادي طرف. نشوفهم قد ايه قيمتهم المكثفات ديت. لو عرفنا نقرا بس القيمه مكتوبه اهو. استنوا كده، 3300 مايكرو فاراد، 25 فولت. واضحه؟ هي في 3 كده مكتوبه في جنب شويه بس باينه يعني. بس ده خلي بالكم مش 300، لا 300 ما ينفعش، ده 3300 عشان ما حدش يغلط. ده ما ينفعش 300 مايكرو فاراد ابدا. اذا كان الصغير اللي جنبه 1000، ده 1000، يبقى ده هيبقى 300 ازاي؟ ده 3300 بس. هو الرقم يعني اهو. حتى المكثف التاني لو شفناه اهوت اهو 3000. هو معلش اهو من جوه باين اهو، شفتوه من جوه اهو 3300 مايكرو فاراد، 25 فولت. طيب هنعمل نفس التيست كده ونشوف الوضع شكله ايه. ادي الافوميتر مظبوط على الاوم العالي زي ما اتفقنا. انا بعد اذنكم هلمس للمكثف الاولاني اهو، شحن وبيفرغ. طبعا التفريغ هنا بطيء شوية بس بيفرغ اهو، شغال. التست ده بقى يعني ده سر من الاسرار. كده الدايرة دي سليمة. طب هعمل المكثف التاني. انا على فكرة بعمل الطريقة دي، شحن وبيفرغ
اهو عمال ينقص. بس خلاص انتهينا، متشكرين. كده يبقى انا تأكدت ان دايرة التوحيد بتاعت ال 12 بالمكثفين بتوع التنعيم سلام وما فيهمش حاجة من التست الصغير. اقول لكم على سر تاني، ما هو خلي بالكم بقى، الحلقة بتاعت النهاردة او فيديو النهاردة كله مليان اسرار، كله مليان اسرار. هقول لكم على السر الكبير بقى علشان خاطر حضراتكم. بس قبل ما اقول على السر التاني، عايز بس ايه ناخد فكرة عن اللوحة كده، نشوف ايه اللي فيها. اللوحة زي ما حضراتكم شايفين موجود فيها كام دايرة متكاملة. ادي واحدة، ادي اتنين، ادي تلاتة، ادي اربعة، الصغنونة دي ادي خمسة، وادي واحدة هيت في الطرف ده ستة. ادي 6 اي سي موجودين. طيب لو بصينا الاول اي سي اللي هي ديت، نشوف ايه حكايتها، نشوف مكتوب عليها ايه وايه حكايتها. هنلاقي مكتوب عليها 7805، يعني معناها منظم جهد بيخرج لي 5 فولت. وطبعا دي انا شرحتها في فيديو كامل. 7805 معنى الكلام ده ايه؟ معنى الكلام ده خلاص الدايره دي كده بقت واضحه. معناها ان ال 8.5 فولت بتوع السلكين الصفر بعد ما اعمل لهم عمليه توحيد بالموحدات هيدخلوا على الطرف الشمال بتاع الاي سي 8.5 او 9 فولت، يخرجوا من الطرف اليمين 5 فولت. يبقى ده تثبيت لل5 فولت. وواحد برضو مش عايز واحد يسألني ويقول لي انت هتدخل هنا 9 او 8.5 وتخرج لي 5. انا سبق وشرحت الدايرة دي بالكامل وقلت ان لازم عشان الدايرة دي تشتغل بكفاءة لازم دخلها اعلى من خرجها، لازم دخلها اعلى من خارجها. يبقى دخلها هنا 8.5 9 فولت على الطرف الشمال اللي على ايدك الشمال، على ايدك اليمين هتلاقي 5 فولت. لو جبت الافوميتر وقست الطرف اللي على الشمال دهوت، طبعا اللي في النص ده زيرو او السالب، يعني هنا الطرف اللي على الشمال 8.5 9 فولت ده السالب، ويخرج هنا 5 فولت. يبقى ده ريجريتور او منظم جهد لل5 فولت. عرفنا اول اي سي. طيب نبص واحده زيها الناحيه الثانيه اللي هي دي، نبص نشوف مكتوب عليها ايه. 7809. حلو، الله الله. يعني معناها ديت بتثبت لي الجهد عند 9. يعني معنى الكلام ده ايه؟ ان ال 12 فولت بتوع التوحيد الجزء الثاني اللي هي الاطراف الزرقاء، يعني بعد ما وحدتهم ووصلوا ل 12 دخلتهم هنا على الطرف الشمال. احنا اتفقنا الدخل على الشمال والخارج على اليمين. يبقى انا هو جينا على الاي سي ديت، طبعا كده واضحه اهيت. الطرف اللي على ايدك الشمال هدخل ل 12 فولت، هيخرج على الطرف اللي على اليمين 9 فولت. طبعا لان مكتوب عليها 7809 يبقى لازم تخرج لي 9 فولت. اظن كده الموضوع واضح جدا. يبقى ممكن حضرتك تعمل تيست للاتنين اي سي دول، تجيب الافوميتر على وضع قياس الجهد المستمر الدي سي، وتبدا تلمس الزيرو اللي هو السالب اللي في النص، وتحط على الطرف اللي على الشمال يقرا لك 12، وبعدين تحط على الطرف اللي على اليمين يقرا لك 9. يبقى ده سليم وما فيهوش حاجه. اجي للريجليتور الثاني، احط الافوميتر على الطرف اللي على الشمال يقرا لي 8.5 9، وبعدين احطه على الطرف اللي على اليمين يقرا لي 5، والطرف اللي في النص السالب هيبقى مشترك ما بين الدخل وما بين الخارج. كده يبقى انا اطمنت على المثبتات بتاعه الجهد بتوع الجهاز، ال5 فولت وال9 فولت الاثنين تمام. بالنسبه للثلاث ايسيهات اللي هم اللي في الوش اللي على الشريحه الالومنيوم، طبعا من غير ما اتكلم دول ايسيهات الخرج الصوتي اللي بيخرجوا للسماعات. الرقم بتاعها ممكن نشوفه كده مكتوب عليه TDA 2030، TDA 2030. وطبعا الثلاثه زي بعض، ودي زيها
وديت لو بصينا من ورا كده اهي نفس الرقم. يبقى دول خارج الصوتي. وطبعا انا مش هعيد الشرح تاني اللي قلته قبل كده، علشان خاطر الكلام ده كله انا قلته قبل كده، ان التلاتة متثبتين بثلاث مسامير على شريحة زعانف من الالومنيوم للتبريد علشان بيسخنهم، فكده الالومنيوم يبردهم. فاضل الاي سي رقم 6 اللي هي ديت اللي صغننه اللي في النص ديت. نشوف رقمها الاول كام، نغيرها كده ونشوف رقمها. 4558. 4558. طيب اشرح لكم حاجه بسرعه كده. دي الاي سي اللي لسه شايفينها دلوقتي 4558 شايفينها، ده الشكل بتاعها. اي سي ب8 اطراف، ودي عملها في الجهاز بتعمل كفلتر لتنقية الصوت. بتعمل كفلتر لتنقية الصوت. ممكن اوريها لكم بسرعة كده اهوت، نشوفها كده اهي كده واضحة. ادي الاي سي 4558. بندخل الصوت على الطرفين دول مكتوب عليهم اوديو ان. يبدأ الصوت يعدي من المكثف ده يدخل على الاي سي، يتعمل له فلترة تنظيف. وبنقصد هنا بالفلترة ان ما يبقاش فيه اي تداخل، يبقى الصوت نقي، واتخلص في الاي سي ديت من اي شوشرة او اي اشارات غير مرغوب فيها. طبعا بتتغذى التغذية بتاعتها، وبعد كده بتخرج من هنا اوديو اوت. يبقى دخلت هنا اوديو ان وخرجت من هنا اوديو اوت. الصوت نقي جدا. يروح فين بعد كده الصوت؟ يروح للايسيهات بتاعه الخارج الصوتي اللي هي هنشوفها برضو دلوقتي، ناخد عنها فكرة اهيت. ادي الاي سي اللي هي متثبته على الالومنيوم، اللي متثبت. لو تلاحظ كده تبص لها كده هتلاقيها ليها 5 اطراف اهي، واضحين 5 اطراف اهوت. نشوف اللي 5 اطراف، والتالتة طبعا زيهم. لو بصينا بقى للشرح بتاعها اهيت 5 اطراف. بنسميها على فكرة دايرة مكسحة يعني ليهم طرفين كده متنيين لقدام، 3 اطراف متنيين لقدام وطرفين لورا. ادي ال5 اطراف زي ما حضراتكم شايفين. تيجي 20 30. نبص برضو كده في لوحة، يعني طبعا انا بديكم فكرة سريعة نظري، لان انا كنت يعني مخلي الحلقة دي كلها عملي، فعشان كده بس يعني جزء صغنون كده للنظري علشان نستوعب الموضوع. ديت الاي سي، دول اي سيين. ادي واحدة كبرها لكم شوية اهي، دي اي سي تي دي اي 2030. ليها 5 اطراف. الطرفين اللي على اليمين طرف 1 و2 داخل الاشارة. الطرف رقم 5 تغذية موجبة. الطرف رقم 3 تغذية سالبة. الطرف رقم 4 الخرج الصوتي. وادي الاي سي التانية تحت برضو نفس الرقم. الطرف 1 و2 داخل اشارة. الطرف 5 تغذية مكتوب عليه زائد بي. الطرف 3 طرف تغذية سالبة. والطرف 4 الخرج الصوتي. طبعا يعني معلش من غير ما اشرحها هي واضحة زي الشمس. بدخل هنا هوت الإشارة الصوتية اللي مكتوب عليها ان. طيب جايين هنا بقى من الان دول منين؟ افكركم اهو، نرجع للوحة اللي شرحتها، اللوحة بتاعت الفلتر، فاكرينها اللي هي لسه شارحها. الخارج هنا هوت اوديو اوت، في طرفين اهوت، وطبعا في طرف ثالث اللي هو الارضي. فهبدا ادخلهم هنا على الان. هنا هيبدا يدخل على 2 فوليوم. طبعا واضح جدا، ده الفوليوم الاولاني للقناه الشمال مثلا، وده الفوليوم الثاني للقناه اليمين. وابدا اخد كميه من الصوت وهنا كميه من الصوت، يعدي من المكثف هنا يبدا يدخل على الطرف 1 للاي سي. بعد عمليه الخارج الصوتي يخرج من الطرف 4 من المكثف، وبعدين يخرج هنا على السماعه الاولانيه. بكرر نفس الموضوع بالنسبه للسماعه الثانيه، من اول الدخل هنا على الفوليوم بتاعها لغايه اما تخرج لي هنا على الاي سي التانية هنا، وبعدين تخرج لي على الار. يبقى هنا عندي سماعة يمين وسماعة شمال. ده الفكرة بتاعت الخارج الصوتي بتاع الصب اللي شرحناه.
بتمنى ان الفيديو بتاع الليلة يكون عجبكم. معلش اكون طولت عليكم شوية، لكن متهيألي ان احنا استفدنا كتير في الشرح بتاع الصب. عرفنا دايرة الباور، وعرفنا نتعرف عليها ازاي، وازاي نشوف اذا كان في شورت او قفلة موجودة في الجهاز. اتعرفنا على الايسيهات بتاعه الخارج، الايسيهات بتاعه تثبيت الجهد، كل ده اتعرفنا عليه. ارجو ان يكون الفيديو عجبكم. لو في اي استفسار او اي سؤال اكتب لي حضرتك تحت الفيديو، وصدقني انا تحت امركم هجاوبك. ومتشكر ليكم كلكم، شكرا.